كده يا حسن. ربنا يخليك. انت بتعمل انت يعني مستفيد من الانتخابات ولا شايفها حاجه كده؟ لا ده حاجه تمام والله، كله تمام ماشي في البلد والناس 10 على 10. ودي الشاي ده فين؟ القدام. على حسابك ولا على حسابه؟ على حساب الناس جوه، الناس بتحاسب اول باول. تمام. انا ما بحاسبش، هم اللي بيحاسبوا نفسهم. ماشي.